أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله. إن الله خبير بما تعملون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا واتقوا الله. إن الله خبير بما ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت. وإذا القبور بعثرت
علمت نفس ما قدمت وأخرت يا علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. آمنت بالله صدق الله